Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne Éco-Comptabilité. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Alors, toujours avec la formation en siège comptable, nous avons vu dernièrement comment faire la passation ديال achat-vente. Aujourd'hui, غادي نشوفوا comment on peut faire la passation ديال règlement achat-vente. Tout d'abord, غادي نشوف أول حاجة شحال كنتسال ديال لي كليون وشحال شحال كيتسالوني لي فورنيسور. باش نعرف شحال كنتسال الكليون وشحال كيتسالوني لي فورنيسور، غنمشيو للإيطا. غنمشيو إيطا تياس وغناخدو بالانس دي تياس. الوغ هنا عندنا دات ديزيكريتور، يعني تقدر تاخد لا دات اللي بغيتي اللي انت خدام فيها، يعني لو تريمستر لو سيمستر بيان لاني. دونك غندير اوكي. اوكي هنا طلعوا لي لي كليون ولي فورنيسور. تو دابور غادي نمشيو اول حاجه نديرو لو تريتمون ديال لي كليون. هنا عندي كليون سعيد كنتسالو واحد 96000 درهم، وعندي الكترو رشيد كنتسالو واحد 16800. علاش؟ حيت كاينين في الديبي، دونك كنتسالهم هاد لي مونطون هادو. اون فا سيبوزي كو سعيد غادي يخلصني في واحد 50000 درهم باغ شيك بونكير، وواحد 5000 درهم، يعني غيخلصني في واحد 40000 درهم باردون، يخلصني في 40000 درهم باغ شيك بونكير، وواحد 5000 درهم يخلصني فيها باغ اسبيس. اون فا سيبوزي كو الكترو غادي يخلصني في واحد 10000 درهم باغ شيك بونكير. دونك نمشيو لو تريتمون، غادي نمشيو جورنو de saisie. On va commencer par client سعيد. دونك غنمشيو لا بنك. حنا قلنا الاول خلصني باغ شيك بونكير، يعني غنديرو كوم سا. alors le 30. هنا غنديرو le 28. نديرو لو ريغلومون غنعطيوه 010001. دونك 3421. غنديرو ريغلومون شيك نيميرو 01 15 2. كليون كليون صابر. comment il s'appelle, je crois 3421. كليون سعيد باردون، كليون سعيد. الوغ قلنا غادي يخلصني في شيك بونكير ب 40000 درهم. فوالا، دونك 40000 درهم خلصني فيها باغ شيك بونكير. شفنا ان فاش كريديتيت لو كليون الى ايتي ديبيتي باغ لا بنك اوتوماتيكمون. هنا خصني ندير اول حاجه كونت تيرس. الوغ سعيد، كليك دو فوا اونطري. فوالا عطاني هنا لو كونت تيرس. غنمشيو لماي. دونك 31 صفر واحد صفر صفر جوج 3421. هنا ريغلومون شيك كليون الكترو. قلنا خلصني في 10000 درهم باغ شيك بونكير. دونك هنا كونت تيرس اونطري طلعت لي هنا. دونك خلصني في 10000 درهم باغ شيك بونكير. فوالا، غنمشيو لاكيس حيت حنا قلنا مسيو سعيد غيخلصني في واحد 5000 درهم باغ كيس. نمشيو فيفريي. دونك غناخدو لو 28. ريغلومون كليون سعيد اسبيس. دونك 1000 ou bien 5000 درهم باردون، حيت لو ماكسيموم دو ريغلومون باغ جور هو 5000 درهم. يعني هو يقدر يخلصني باغ 5000 درهم، وانا نقدر ناخد ليسبيس حتى ل 20000 درهم. يعني انا نقدر ناخد ليسبيس مع هاد لو كليون حتى ل 20000 درهم باغ جور، هو يقدر يخلصني حتى ل 5000 درهم باغ اسبيس. دونك هنا درنا حنا جوست 5000 درهم. ناخدو كونت تيرس سعيد اونطري اونطري. الوغ نكونو دوزنا الريغلومون كليون. اول حاجه دابا غنرجعو ليطا تيرس او بيان بالونس تيرس ونشوفو ليطا ديال لي كليون ديالنا كيفاش ولات. دونك بالونس تيرس غادي ناخدو جوست لي كليون اونطري اونطري. فوالا، الوغ قلنا ان لو كليون قلنا ان كليون سعيد كنا كنتسالو 96000 درهم.
فوالا خلصني في 40000 درهم باغ شيك بونكير و5000 درهم باغ كاس، يعني هي 45000 درهم، يعني لا كريونس هبطات ب 45000 درهم، وبقيت كنتسالو 51000 درهم. دونك لو مونطون ا بايي اللي غادي يخلصني فيه السعيد بروشانمون اللي هو 51000 درهم. علاش؟ حيت خلصني في 40000 درهم باغ شيك و5000 درهم باغ باغ كاس. يعني هاد لا جوستيفيكاسيون ديال هاد لو سولد هي هادي، 40000 درهم باغ شيك و5000 درهم باغ كاس. مسيو الكترو كنت كنتسالو 16000 درهم و800، خلصني في لو موا د فيفري في 10000 درهم باغ شيك بونكير، بقيت كنتسالو 6800، بقيت كنتسالو 6800. دونك لو مونطون ا بي اللي غيكون عندي في لو بيلون، يعني في لا كريونس كليون، هو 87000 57800. دونك هذا هو اللي غادي يكون عندي في لو بيلون في لاني بروشان. الوغ غنمشيو دابا للفورنيسور ونشوفو شحال كيتسالوني ديال الفلوس. غنمشيو لايطا، ايطا تييرس، بالونس تييرس، غنديرو فورنيسور. فوالا فورنيسور. فوالا انا عندي فدوى صاغ كتسالني 12000 درهم، هاجر كتسالني 24000 درهم، اتصالات المغرب كتسالني 360 درهم، و ملال الاموبلومون كتسالني 18000 درهم. حنا اون فا سيبوزي اون فا سيبوزي كو فدوى صاغ غادي نخلصوها بور سولد، يعني غنخلصوها في 12000 درهم. هاجر غادي نخلصوا ليها 20000 درهم باغ شيك، وفدوى حتى غنخلصوها باغ شيك، و 360 درهم ديال الاتصالات غنخلصوها اون اسبيس، و 18000 درهم ما غاديش نخلصوها. دونك نبداو لوبيراسيون الاولى ديال الفدوى، وغندوزو للهجر، ابخي غندوزو للاتصالات. دونك نمشيو تريتمون، جورنو تيزي، غنمشيو لجورنال بونك. دونك نديرو 30 31 44 11 règlement chèque, règlement chèque fournisseur فدوى صاغ. دونك اون فا لا ديبيتي ب 12000 درهم. هنا ما طلعش لي كونتييرس، دونك غنديرو 44 اونطري. فوالا غنمشيو عاوتاني غندوزو règlement chèque fournisseur هاجر. قلنا هاجر كتسنى 24000 درهم، حنا غادي نخلصوها في 20000 درهم. يعني كونتييرس. فوالا اتصالات المغرب غادي نخلصوها باغ كيس، غنمشيو اتصالات. règlement chèque bancaire، جو ديبيت 360 درهم باغ كيس. دونك اتصالات غنديرو 4411. فوالا كونتييرس اونطري. غنرجعو دابا بالونس تييرس وغنشوفو لي شونجمون اللي ولاو عندي في لا بالونس. دونك بالونس تييرس غنمشيو فورنيسور. فوالا الوغ فهاد الصاغ كانت كتسنى 12000 درهم، خلصناها ليها ما بقاش كتسنى والو، يعني عندي في لو سولد زيرو. هاجر كانت كتسنى 24000 درهم، خلصناها في 20000 درهم باغ شيك بونكير. يعني لا ديت اللي بقات عندنا بيننا وبين هاد لا سوسيتي هي 4000 درهم، يعني بقات كتسنى 4000 درهم. اتصالات المغرب كانت كتسنى 360 درهم، خلصناها ليها يعني زيرو في لو سولد. مالا الاموبلمون كانت كتسنى 18000 درهم، ما خلصناها في والو، بقات كتسنى 18000 درهم. يعني لا ديت اللي غتبقى عندي في لو بيلون اللي هي 22000 درهم 22000 درهم.